دوك نقول لك علاه في الجزائر الشهرة ناقصة. الجزائر باش تتشهر لازم تكون شكام للحكام. بصح تعود مشهور تهضر كلمة الحق وقلبك مقهور، راهم يغتالوك ولا يباصيوك في الحبس. اللي يغتالوك ويديو يقتلوك، الاغتيال يعني الاختطاف الغير شرعي الغير قانوني، ولا يغتالوك ما يقتلوكش ويديو يدخلوك الحبس بالمؤبد، الشمس ما تجيش تشوفها. علاه؟ لانك مشهور بكلمة الحق وهما يكرهوا الحق. علاه؟ parce que البلاد خمجوها بالنساء، النساء اللي تلبس الميني سخون وتجي تقيد الرجال يديوهم لبلاصه خالية ويطيكروهم بالرصاص، وهي تروح تسلك تفوح عليها وعلى تربيتها. الخنز هكا ولاو يديروا، يقيدوا الرجال باش يقتلوا الرجال، يقيدوهم بالنساء بنات الحرام، وهي سلكة على خدمتها. وتروح تشوف واحد ولد فاميليا دير له الشيش بيش السحور وتزوج به وهو مبلع.